بالله. يا عم يا عزيز سامي ماني بالصوت ولا.